بدر في ايه؟ خبيني في ناس بتجري ورايا. طب احنا رحنا بسرعه. هو فين؟ مين ده اللي فين؟ بدر يا اموره. مفيش حد هنا اسمه بدر. انا لسه شايفه طالع البيت دلوقتي. اكيد انت مخبيه. هوني جوه. مفيش مخبيه حد. اوعى ايدي كده. اوعى كده. وانت كمان اوعى يا ناس. الحقوني يا ناس. حرام. يا ايه ده؟ يا ايه ده؟ مخبرة الموضوع كده ليه؟ ما طلع شكله محاسب عادي. يا عمو محاسب ايه ده؟ ولا ولا ايه يا عم؟ عادي يا عم. اضرب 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 اضرب.